أعلنت الفنانة الإماراتية أحلام كعدد كبير من نجمات العالم العربي عن تضامنها مع الفنانة المصرية شيرين عبد الوهاب بعد إيقافها من قبل نقابة الموسيقيين عن الغناء على إثر تصريحاتها في إحدى الحفلات التي أحيتها في البحرين. ووجهت أحلام رسالة إلى الفنان هاني شاكر تستعطفه فيها وتتوسط لشيرين كي يعفو عنها، وتذكره في رسالتها بأن يعتبر شيرين مثل ابنته ويتعامل معها بهذا المنطق. وقالت: رسالتي هذه المرة لكبيرنا في الفن وهرم الأغنية العربية وأمير الطرب ورئيس النقابة في مصر الأستاذ هاني شاكر أن يأخذ موضوع فنانة شرفت بلدها بنت مصر شيرين بعين الاعتبار، وأن يوجهها كأب لأنك فعلا أب للجميع. اعتبرها ابنتك وهي أكيد تعتبرك الأب الروحي للفن بالنسبة لها ولي وللجميع. وسارع هاني شاكر بالرد على رسالة أحلام بتغريدات قال فيها أنه يعتبر شيرين مثل ابنته فعلا، وأنه سامحها على أخطائها في الكثير من المواقف وتغاضى عن أفعالها الصبيانية في أوقات كثيرة، وأنه ساندها عندما تم إيقافها من قبل النقابة عندما كان الموسيقار الراحل حسن أبو السعود نقيبا للموسيقيين. وأكد هاني شاكر أن الأمر لم يعد بيده في هذا الموضوع بالذات، لأن شيرين تخطت الخطوط الحمراء هذه المرة وتحدثت بشيء يمس الأمن القومي المصري، وأنه لا يستطيع التدخل فيما يخص هذا الموضوع. كانت شيرين عبد الوهاب أثارت ضجة كبيرة بعدما قالت في إحدى حفلاتها الغنائية بالبحرين مؤخرا: أقدر أتكلم هنا براحتي، ولو اتكلمت في مصر هتحبس.